نبلش اللعبة مع انور. انور، say stop. يلا stop. خلصت السنة يا مدرستي. okay، جاهزين؟ اكيد رح تغنوها كلكم. يلا. okay، بس انا مش حافظها كثير منيح يعني، لاني ما بيأثر. حافظينها، بس انه بدي استعين بالجوجل لطلع كلماتها. انترنت. ايه. okay، فيك تبلش تفتش. okay. بس انا ما بنصحك لانه الجمهور يمكن ياثر هذا الشيء على قرار الجمهور. لا، بعدين ما تخاف ما تخاف، الجمهور بحب الجمهور بحبك. معي، ما بيأثر. دانا، دا بتعملي هذا الشيء انت اذا يلا اذا صار هذا الشيء معك، ما مش حافظه الكلام، بتعرفي شو بتعمليها؟ انا ابدا، كله حفظته. مش معقول يا هالدانا. جاهزين؟ ready. جاهزين. music. الله. خلصت السنة يا مدرستي، بدنا نفترق يا مدرستي، بخاطرك خاطرك ان شاء الله بنلتقي السنة اللي جاي. خلصت السنة يا مدرستي، بدنا نفترق يا مدرستي، خاطرك خاطرك ان شاء الله بنلتقي السنة اللي جاي. شبابيك الحمراء غلقوها وبوابة الكبيرة سكروها، شبابيك الحمراء غلقوها وبوابة الصغيرة سكروها، رفيق بصوت الظهرية صبر تحت كل مدوية. خلصت السنة يا مدرستي، يا مدرستي، بخاطرك بخاطرك ان شاء الله نلتقي السنة اللي طبعا نحن في كثار منا مثلا على 6 الصبح كانت تضايقوا القومة على المدرسة، بس ما فينا الا ما نشكر كل اللي علمونا واللي وصلونا لهون اساتذتنا.